بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو انخفاض السكر وارتفاع السكر، العلامات تاعهم. Quels sont les signes de l'hypoglycémie et les signes de l'hyperglycémie? On va commencer par l'hypoglycémie. انخفاض السكر. العلامات نلقوها في انخفاض السكر وهم sueur، يعرق، pâleur، شحوب، le visage est pâle، fringale، il a besoin de manger، vision floue، عدم الوضوح الرؤية، tremblement هو الارتعاش، généralement نلقو لي نتاعو tremble c'est-à-dire يرتعشوا، une sensation de faiblesse، شعور بالضعف، presque une forte asthénie، trouble de l'humeur وهو tristesse، agressivité، اضطراب المزاج. أما في ارتفاع السكر l'hyperglycémie نلقو fatigue، asthénie، نلقو الشخص متعب très fatigué، soif وهو العطش، il a envie de boire، sensation de bouche sèche، الفم نتاعو جاف، الفم جاف، les urines abondante يعني عنده بولي يعني جينيرالمون تلقيه ماشي راجع على بيت الخلاء، وجينيرالمون كي يكون في الكوما تلقيه حتى يعمل لا ميكسيون اورينير على روحه. لابو سيس اي شو، لابو نلقوها شايحه وسخونه. بار كونتر في ليبوغليسيمي نلقو لابو الي بلان دو سيور، معمر عرق. بوليكاردي وهو سرعه في النبض وضعف في لي فورم، نلقو البو نتاعو الي تري رابيد وفي لي فورم رقيق كي نعدو لو بو. كومون لهنا رايحين نعدو دو بتي ديفينيسيون بور ليبوغليسيمي ليبرغليسيمي نعرفوهم. ليبوغليسيمي سو ترادوي بار اون بيس دو غلوكوز او نيفو دو سون، وليبرغليسيمي نلقوها اون اوغمونطاسيون دو غلوكوز او نيفو دو سون. لوتو في ليبوغليسيمي عندما تكون منخفضة نلقوها 0.70 تحت 0.70 غرام في اللتر، inférieur à 0.70 غرام بار لتر. بار كونتر في ليبرغليسيمي نلقوها supérieur à 1.40 غرام بار لتر، ونلقو الشخص إلي أجان malgré إلي أجان نلقوها supérieur à 1.40 غرام بار لتر. Quels sont لو جيست اللي نعدلوهم نحنا في الحاله هذه؟ اون سوبوزون باللي الشخص هذا اللي عنده ايبر ولا ايبو يسوق في السياره، لازم ثم على لوكو يحبس لافواتور تاعو السياره ويقاراها ويحاول يجبد الجليكومتر نتاعو ويعدل اون غليسيمي اون اورجونس، اون غليسيمي كابيلير بالجليكومتر بورتابل كما عدنا في الحصه السابقه. اون سي جامي يلقي لا غليسيمي تاعو هابطه تحت 0.70 غرام في اللتر، دون سو كا يقدر ياكل 3 مورسو دو سكر وكانت دو سودا نون لايت ولا جو دو فروي. هذه في الحاله نلقاها هابطه، وفي حاله ما تكون طالعه فوق 1.40 غرام في اللتر. ماذا يمكن له أن يفعل؟ في الحالة هذه كانوا مش شارب الدواء، يشرب الدواء نتاعو إيميدياتمون. والفو أوسي أبري 15 مينوت نعاودو نعدلو بالجليكومتر لا غليسيمي كابيلير تاعنا. أون سي جامي تبقى هابطة ولا طالعة، في الحالة هذه نروحو للطبيب اللي أقرب لينا إيميدياتمون، ولا نروحو للبابيون دورجونس ولا نعيطو السامي ولا نعيطو للحماية المدنية. ainsi que dans le deux cas هذوما ماذا بينا لو باسيون يكون في وسط العائله، الشخص هذا اللي عنده لا غليسيمي طالعه ولا هابطه يكون في وسط العائله، باسكو اون كا دو بيزوان ولا كذا وما يكون بحثه فرد، ما يكونش يعني وحده. نتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس، لا تنسونا بجام واقتراحاتكم والمشاركة، ونشكر الأشخاص الذين يشجعوننا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.